هي اصلا لعبه زفره في قناه زفره. ايه الاخبار يا حلو؟ عاملين ايه؟ ولا بيكم فيديو النهارده. النهارده هنرجع للعبه الرعب الغريبه بتاعت الاسماك العملاقه اللي بتاكل البشر. والنهارده انا لسه مخلص تسجيل للعبه، انا فعلا اتخضيت خضات مش طبيعيه، انا بهرش في راسي عشان لابس بتاع بقى كتير. اللعبه النهارده احداثها بتاخد يعني حاجات غير متوقعه، في اتجاهات كده غريبه بتحصل، كل ما اتوقع حاجه ما تحصلش. مش عارف لا في جامب سكيرز في اماكن، في ناس بتموت وبتصحى، في ناس بتصحى وبعدين بتموت، انا مش فاهم ايه اللي بيحصل ده. وما تقلقوش، النهارده الحلقه الاخيره للعبه دي عشان انا خلصتها النهارده زي ما وعدتكم. عموما لو الفيديو عجبك اعمل لايك، لو مش عجبك اعمل ديسلايك. بالمناسبه الناس اللي عملوا اللعبه دي عاملين العاب تانية يمكن يكونوا زيها ما اعرفش، فلو عايزين نجرب نشوف الالعاب اللي زيها يا ريت تقولوا لي تحت في التعليقات، او برضه انكم تقولوا لي باللايك يعني. وبس مش طبيعي اكتر من كده، انا لسه واخد بالي من الزعزوعه اللي عندي هنا دي. ايه ده والله؟ ايه ده؟ وبس مش طبيعي اكتر من كده، خليكم مع الفيديو. يا فتاح يا عليم، يا رزاق يا كريم، البس الفي ار ونبدا من الحلقه الرابعه من لعبه السمك المستفزه دي. اللي ما شافش اللي فات يحاول يشوف الاول وربنا يستر. شغل يا عم، يلا دنج دنج. ايه بس يا ربي يا ساتر يا ربي يا مسهل. اخر مره كان في حريقه وكنا بنحاول نهرب من امنا الغوله. ايه ده؟ ده هي والله هي. في ايه يا حاجه؟ ما اتحركيش فجاه. في ايه طيب؟ ماشي، المفروض ادوس نيكست يعني. حاضر. ايه ده؟ نعم. هي بتقطع ايه؟ shouldn't eat that. بيقول لها المفروض ما تاكليش ده. So you have enough to eat, huh? بتقول له عشان انت اللي تاكله. ها؟ ايه يا حاجه؟ انت ايه الجنان اللي انت فيه ده؟ so many of them. ايه ده؟ بيقول لها بتاكلي اكل كتير ليه؟ بتاخدي اكل كتير ليه؟ بتقول له انت شايف ايه؟ هتخضيني صح؟ لا ما خضتنيش. ماشي. بتقول له اصل الموضوع انه ايه بقى؟ ايه ده؟ انا فين؟ لحظه. I have a guest at home. ايه ده؟ كل دي قفل؟ يا لهوي. كل دي قفل قفل عليها على الواد، او قفل بيها على الواد وبتقول لازم اكله، بتقول للراجل عندي واحد عندي ضيف لازم اكله. كل دي قفل بجد؟ ايه الهبل ده؟ اوكي مش هترجم الكلام ده عشان مش فاهم مكتوب ايه. يعني عين الولد اللي كان رجليه مقطوعه مزنوق زنقه وحشه. ايه ده؟ ده عنده فتحه صغيره في الباب. الاكل عجبها قوي. الف صحه وعافيه عليك. انت مالك شبه هيله بتاعت رينبو 6 من ظهرك كده. اوكي دي الفتحه بتاعتي، هتيجي تخضني صح؟ اوكي هاي هاي. ايه الفي ار راحت فين؟ اوكي هاي، ازيك عامله ايه؟ عايزه ايه؟ عايزه ايه يا حاجه؟ يا لهوي، هي فاتحه لي فتحه صغيره في الباب، ولو ركزنا كده مش عارف شايفينه ولا لا، بس الباب عليه اقفال يعني، هو الباب عليه اقفال كتير قوي. اتخضيت قوي والله. يا عيني الواد اهو. طب ما فيش حد يجي ينقذني؟ هي الحريقه وقفت خلاص؟ تقريبا الحريقه وقفت خلاص. اهو الواد يا عيني اهو. انت ايه؟ ايه يا كابتن ماجد والله برقم 10 بتاعك ده، انت ايه؟ بيحاول يطلع اهو الولا؟ في ايه طيب؟ يا بنت هشتم. انت ماسكه في ايدك بتقول له ارجع مكانك، ارجع مكانك. انت متخلف ايه ده؟ مجنونه والله، مجنونه. ايه ده يا عيني يا ابني؟ انا فين كده؟ ايه ده؟ في ايه؟ اوكي واش اب فيرست. هي هتحميني ولا ايه؟ هي بتعمل ايه؟ ايه ده؟ يا دي بتحميني بجد؟ ايه القرف ده؟ يا وليه يا مجنونه؟ alright then. في ايه؟ now it's that time again. بتقولي الوقت جه؟ وقت ايه؟ دي عيون؟ ايه القرف ده؟ وقت تويت. بتقولي جه وقت الاكل؟ يا your next meal. بتقول له خلص الوجبه دي وانا هجهز لك الوجبه اللي بعدها. يا ايه ده؟ في ايه؟ العيون اختفت الحمد لله. هو مال الفصل الرابع مقزز كده؟ مين ده؟ ايه ده؟ ولا هو ده الوقت؟ ايه ده؟ ده الواد ايه وشايفها؟ ده الواد ايه وشايفها والله؟ ايه ده؟ العض لسه في ظهره اهو. يا ساتر. طب ايه؟ هو غسل غسيله ولا ايه؟ ايه ده؟ طب ايه هينقذه؟ هينقذه والله؟ في ايه؟ يا دي النيله، ده انا تاني. موبايل؟ ده هي بتديني موبايل؟ ده هي بتديني موبايل ولا ايه؟ ولا مين اللي بيدي مين موبايل؟ لا ده انا بطلع موبايل لبره. في ايه؟ يا لهوي المنظر طلع. لا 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 يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا لهوي، دي كانت واقفه بره كسرت الموبايل بالسكينه. لا فين؟ ادي ايديا، اعمل ايه بايديا طيب؟ اطلع ايدي؟ انت هنا؟ انا خايف اطلع بره والله. يا لهوي هو ايه اللي هناك ده؟ هي بتصورني ولا ايه؟ هو انا ليه اصلا عملت الحلقه دي؟ ليه ما اتصلتش بالنجدة؟ صحيح احنا في نهايه العالم. ايه يا عم انت مالك تخين ورفيع في نفس الوقت كده؟ ايه ده؟ انا نسيتكوا والله، انا بقيت خايف من الست اكتر منكوا. بيقول ايه اللي بيحصل هناك ده؟ هناك فين؟ ايه ده؟ مش عارف شايفينه ولا لا، بس في سمك كتير قوي هناك. احنا فين دلوقتي كده بقى؟ احنا تحت الميه وده سمك كتير، وفي سمكه بتبلع سمكه، اتبلعت من سمكه، او ايه اللي بيحصل دلوقتي ده؟ هو في سمك بياكل سمك بيحاول ياكل السمك ولا ايه؟ مش فاهم. يا دي النيله. اوكي ده وهي بتعمل الاكل للعيون وبتاع الواد. يخرب بيت جنانك يا حاجه والله العظيم، يخرب بيت جنانك. اوكي. دي لابسه جوانتي. لا نظيفه يا اخت نظيفه. لا ده اكل تاني. بتقول لي جه وقت الهابي ميل. هابي ميل ايه بس يا وليه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ في ايه؟ في ايه؟ في ايه؟ هي قالت القذر ده، قذر ايه؟
ايه اللي بيحصل؟ هو انا اللي تحت الغطا؟ هو ايه اللي تحت الغطا؟ هي بتحاول تفتح الباب بس في مليون قفل، فعلى ما تفتحها انا قدامنا ساعه. انا تحت السرير وهي فاكراني فوق السرير. اوعي تنزلي لي فجاه، انا عارف حركاتك القذره. اوعي تنزلي لي فجاه. هي ماسكه ايه؟ دي سكينه؟ دي ماسكه سكينه؟ لا دي خشبه واخرها سكينه. بتقول انت متغطي تحت الكفرز؟ ايه ده؟ ايه اللي ورا ده؟ انا وراها، انا وراها، انا مش خايف دلوقتي، انا وراها. ايه ده يا بنت؟ عايزه يا بنت، يا بنت وشي اديها. يا لهوي اديها لها ب 200 باين. الو هي ماتت؟ اتفخص عليك يا شيخ. حسيت ان العين دخلت في وشي مش عارف ليه، او دخلت في بقي. اه انا بسحب نفسي لبره. في ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ دي لسه ما ماتتش. انا كنت بطلع بره البيت يطلع من الشباك وضربتني. انا كنت بحاول افهم اللي بيحصل. اوكي ده اول فصل معانا النهارده، انتوا فين؟ قلب الصغير لا يتحمل، لا يتحمل. هي ما بتموتش الست دي؟ ما علينا، انا وعدتكم ان احنا هنخلصها النهارده، ففاضل لنا فصلين. خلينا نخش في الفصل الخامس يا مسهل، فصل البرميل. ربنا يستر. انا افتكرت الواد هينقذني يا جماعه ولا حاجه، واضح ان هو اللي هينقذني ولا حاجه، لازم انقذ نفسي بنفسي. الفصل الخامس. ايه البدايه دي؟ ايه البدايه دي والله؟ في ايه؟ ايه اللي بيحصل؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ طب ما مديله ايدي في الحقيقه ليه ده؟ هتعرف تطلع ولا ايه؟ انت مين؟ ولا اوعى تكون الواد ده بنضاره يالا. لحظه هي دي السمكه اياها؟ انت مين يا ابني؟ ايه ده الراجل اللي انا قلت عليه تخين ورفع في نفس الوقت صح؟ ده ساعه ده بتاع البوسطه ده ولا مش عارف ايه؟ في مولبور احمر على الارض هنا. انت مين يا كابتن؟ مين الراجل البرميل ده؟ ايه ده؟ كل دي سجاير بجد؟ ايه الهبل ده؟ هو ماله؟ ده بيطرشق. الف صحه وعافيه. هو هو لا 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 ده مش ساعه بريد، ده الراجل بنضاره بجد. الراجل بنضاره لسه عايش؟ ايه الهبل ده؟ هو مين بيموت طيب؟ في ايه؟ في ايه ده؟ في ايه؟ في ايه؟ هي كانت بتضربني؟ مين انقذني؟ هو ايه اللي حصل لها؟ ايه المسامير دي كلها؟ مين انقذني؟ هي مش كانت بتموت؟ هو مين ساعدني ولا ايه ده؟ هو ايه المسامير دي؟ انا ضربت فيها مسمار واحد ولا كذا مسمار؟ مش فاهم. الواد التاني ضربها من بعيد ولا ايه؟ هو الواد التاني كان في المبنى اللي هناك ده تقريبا. مثلا قشطه هو بيهرب اهو. ورب انك كفو. في حد ورانا؟ لا مفيش. ورب انك كفو. بيقول انا لازم اروح البيت. انت السبب في ده كله عامة. الست كانت غلبانه وفي حالها وانت اقنعتها ان انت ابنها وبتاع. احنا فين كده؟ ايه النار والطيران اللي هناك دي؟ اه ده واحد عداء بيجري بال زي البروستاتيك ليجز اللي هي الرجلين الصناعيه. واضح ان في ريحه وحشه في المكان. لحظه الكرسي المتحرك بتاعه اهو، الكرسي المتحرك بتاعه ورايا وبيقول ايه الريحه دي؟ واعتقد الريحه دي معناها انه ده ابوه وامه بعد ما اتحللوا. معلش انا عارف ان انا بتكلم كتير. هو رايح على الكرسي بتاعه عامة، بس المفروض ان امه وابوه ماتوا هنا فاكرين؟ الحلقه اللي فاتت ماتوا. في صوت. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه الجنان ده؟ ايه الجنان ده؟ ايه الجنان ده؟ هي دي كانت امه ولا ايه؟ فقدت ال اوكي لحظه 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 تايم اوت تايم اوت تايم اوت تايم اوت تايم اوت مش تايم اوت ليكوا كمشاهدين. هي دي كانت امه صح؟ عامة واضح ان الواد ده كان عداء او حاجه، يعني كان بيلعب بارالمبيكس اللي هي الاولمبياد بتاعت الناس اللي عندها احتياجات خاصه. طيب في سد من السمك بيحمي الناس من السمك حرفيا، فانا مش فاهم ده ايه الصراحه. هو بس ده المشهد يعني؟ هو مخيف. اوكي ايه ده بوبي؟ تعالى بص على ايه. في ايه بتهوى على ايه؟ ما تقولش ان السد هيتكسر. ولا اجري يلا، اجري يلا من غير المشهد يلا، اجري يلا. طب ايه السد هيتكسر صح؟ اكيد هيتكسر، اكيد هيتكسر ويحصل طوفان صح؟ لا لحظه ايه ده؟ ايه ده؟ إيه الناس زومبيز كده ليه؟ هو الراجل ده عامل ازاي؟ هو الراجل ده عامل كده ليه؟ الواد لسه عايش وما خدش الكرسي ما اعرفش ليه؟ او جاد الراجل اللي ورا ده عامل كده ليه؟ بيقول لازم اطلع من هنا بسرعه. طب امشي طيب كويكلي وبتبص عليهم ليه؟ اجري. ايه سوري يعني امشي. هو بينزل اهو. طب ايه انت مين؟ اوكي ده ساعة البريد. ايه لا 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 استنى استنى، هو مات؟ هو ايه اللي حصل؟ هو ضربني؟ ايه ده كله؟ هو الشبل اتكسر ولا ايه؟ ايه اللي حصل؟ ايه ده؟ ضربني ولا ايه؟ ضربتني وبكيت؟ سبقتني واشتكيت؟ هو في ايه؟ ايه ده انقذني؟ اوكي ما ضربنيش، ما ضربنيش. اه بيقول انت كنت بتسحب على الارض فانا افتكرتك واحد منهم. بيقول له تفتكر ان ده كفايه؟ بيقول له ايوه كفايه. لحظه مش دي الاوضه اللي كان فيها البتاع المره اللي فاتت اللي عملت الحريقه؟ هو ده الراجل اللي عمل الحريقه المره اللي فاتت؟ بيقول له لازم نروح لمكان امان. بيقول له مفيش غير الاشياء دي هنا، بس انا عارف طريقه نطلع بيها من هنا بهدوء. والله برنس، والله برنس، والله العظيم برنس. مع ان عنده قفال وانا خايف يكون هو اللي ده للست. بيقول له ممكن نمشي بدي، ايه رايك؟ all the trouble. يا عيني بيقول له انا اسف على المشاكل اللي انا عاملها. مسكين قوي والله العظيم بجد. بص رجله عامله ازاي اصلا يعني. ايه ده؟ اوكي كابتن. ايه ده؟
ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ كابتن بص وراك يا كابتن. يا عم بص على الباب تحتك على الشمال، لا الناحية التانية. تحت على اليمين يخرب بيتك. اوكي. هي إيه مشيت؟ ولا هو مشي ولا ايه؟ يا لهوي. ايه ده؟ في صوت كهرباء أو حاجة. هم صوتهم جاي من ورايا. بيقولوا المفروض يكون في إضاءة هنا. أو اوكي. لا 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 معلش أنا آسف بس أنت هتزقني؟ أنت بجد هتزقني؟ ايه الاصوات دي؟ ايه الاصوات دي؟ hold on what is that noise؟ بيقولوا ايه الصوت ده؟ حج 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 ايه اللي حصل؟ ايه الظلمه دي؟ ايه الظلمه دي؟ انا عندي سواد، انا عندي سواد وفي بس علامه ان انا جري. حج انت فين؟ اه الحج اهو، الحج اهو، الحج اهو. ده مش انا، ده عنده رجلين، ده مش انا. مش انا يا حبيبي. لا وتتحول زومبي زيهم. هم بقوا زومبيز. اللي يتعدي بيبقى زومبي وبياكل في الزومبيز ميلو. انت ايه في ايه؟ بيقول انا اسف. انت اسف على ايه؟ بيقول انا كنت بحاول اتجاهل ده. تتجاهل ايه في ايه؟ ولكن بيقول طعمه لذيذ او شكله لذيذ. في ايه يا كابتن؟ ايه الاصوات دي؟ في ايه اللي حصل؟ الصوت ده؟ في ايه الاصوات دي؟ في ايه؟ في ايه؟ ايه اللي بيحصل؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ اوعى تيجي عليا. ايه ده؟ ايه ده؟ وير ار يو؟ بيقول انت فين؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ يا لابا بقت عامله كده ليه؟ يا لابا بقت عامله كده ليه بجد؟ اهو انا اهو، انا اهو. تقريبا انت مش شايفني بس انا اهو، وهو ورايا تقريبا. بيقول له يلا بينا، يلا نمشي. يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا لهوي على الرعب، يا لهوي على الرعب. الله يخرب بيتك، الله يخرب بيتك. يا جماعه اللعبه في الفي ار خير والله. انا مش عارف انتوا شايفين كويس. اه انتوا شايفين نفس اللي انا شايفه بالظبط. انتوا شايفين تقريبا اللي عايز اتاكد. اه انتوا شايفين نفس اللي انا شايفه بالظبط. شايفين نفس اللي انا شايفه بالظبط. نكمل. برنس والله هربنا، هربنا عارفين عليه. اوكي هو كان فاين من قبل. What the hell is going on؟ انا عيني ورمه ولا ايه؟ المطر هو بيقول هو كان كويس من دقيقه، ايه اللي حصل له؟ هو فعلا ايه اللي حصل له؟ ده الفصل الخامس، امال السادس هيحصل فيه ايه؟ اه ده السد، ياه ده سد السمك والله. ايه ده؟ يا نهار ابيض. اوكي والميه دي هتيجي على الواد ده بقى ولا ايه؟ مش فاهم. ايه ده؟ يا لهوي ايه ده؟ امشي يا ابني اجري اهرب اعمل اي حاجه. هو فين؟ هو فين؟ انا ودني اتسدد. هو فين؟ والله اللعبه كان فيها بيس بوست بالنسبه لي. انا اللعبه كانت عاليه قوي في ودني، ما اعرفش ده حاجه في اللعبه ولا ايه ده. ايه ده؟ انقذه حبيب قلبي والله العظيم. اخيرا ازيك؟ انت ايه؟ انت ايه طيب؟ اصل مستحيل حد يعرف يعمل كام على الميه. بيقول له اجري اجري يعني بتقول ايه ده؟ هو بينقذ في ايه؟ يا لهوي اتس فلودد اب هير. يا لهوي. هو عامه بالمنظر ده غالبا هنموت يعني، بس كمل. لا يا راجل. بيقول له عدي من هنا بسرعه. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ مين اللي هناك دول؟ مين اللي هناك دول؟ ما تساعده طيب، ايه الهبل ده؟ هي هتتكسر ولا ايه؟ والله اهلا اهلا، كنت فين؟ مع السلامه صح. انا مش فاهم ليه صوت اللعبه عامل كده. انا مش فاهم بجد ايه اللي بيحصل في صوت اللعبه والله. هو بالنسبه لي ان ما حدش يهتم بان الواد ده ميت كده. ايه ده والله؟ ايه ده بجد؟ طيب احنا كده خلصنا الفصل الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، فاضل لنا بقى ده اللي فيه واكي توكي، ده السادس والاخير. اتمنى دي تكون نهايه اللعبه وما يكونش بقى فيه فصول ثانيه هتنزل بعدين في المستقبل، اتمنى. اوكي دي السمكه اللي اكلت الولد. ايه ده؟ يا لهوي. بيقولوا ان خلاص المدينه نفسها بقى فيها ميه فما بقاش ينفع يقعدوا فيها خلاص. وانا داخل بطنها ولا ايه؟ ايه ده؟ في ايه؟ في والله؟ مالها السمكه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ لحظه عنده زعانف. ايه ده بقى؟ هو انا مش فاهم البشر بيحصل فيهم ايه؟ هو اتحول لسمكه ولا ايه؟ مكتوب اعملوا لايك للفيديو بس بالكوري. تمام هيعمله هيعمله. خو خو خو. يا ترى الفصل السادس فيه ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ يا كابتن؟ هو متحول لسمكه خلاص والست لسه عايشه. بالنسبه هو بالنسبه بجد بالنسبه ان هي لسه عايشه لغايه دلوقتي، الست دي مش بتموت ليه؟ اوكي؟ هو اتحول. ايه ده؟ في ايه؟ What the?
في ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ بتقوله جه وقت الاكل؟ بتقوله جه اكل؟ هو انا فين؟ انت بصيتي كده ليه؟ بتقوله جه وقت الاكل والله. What are you doing? Hurry. بيقولوا له انجز، انت بتعمل ايه؟ ايه ده؟ يا وليه يا مجنونة؟ اجري يا ابني. اجري يا حبيبي، بتقوله اقف عندك، اجري يا حبيبي اجري اجري. يا رب تقع بيها. يا رب تقع بيها. ايوه. ايوه. هو انا وصلت؟ انا لسه ما وصلتش. هو ده انا؟ هو انا المفروض اعمل حاجة؟ بيقول لها ما تلمسهوش. هنموت كلنا يا اخي بيوتكم. الواد بيعرف يعوم من غير رجليه ولا لا؟ الواد بيعرف يعوم من غير رجليه ولا لا بجد؟ احنا كده احنا التلاته وقعنا في الميه، السته اهي، الواد اهو، الواد اللي اتحول لسمكه، وده انا الواد اللي ما عندوش رجلين. ايه ده؟ في ايه؟ مام؟ ايه ده؟ دي امه. هتطلع شديده صح؟ امه اللي كانت بتسحب صح؟ انا خايف، مش هبص عليها. والله انا خايف، والله انا خايف. ممكن تجروني؟ ممكن تمشوني؟ يا لهوي دي ايه طيب؟ يا ولية مجنونة. في ايه طيب يا حاجة؟ في ايه؟ ايه ده؟ ايه اللي حصل لها؟ ايه اللي حصل لها والله؟ ايوه انت صديق ولا عدو دلوقتي؟ في ايه؟ ده بينقذني، ده بينقذني بجد، والله بينقذني يا جماعة. ايه ده؟ لحظة واحدة، هو انا شفت وراه، وانا شفت وراه ناس بشريين، اسماك كتير ولا بيتهيالي؟ هل الاسماك البشريين دول طيبين ولا ايه؟ اوكي اللي بيحصل ايه ده؟ يا لهوي الشط ده رجع لنا تاني. هو في ايه بقى؟ اوكي هو واضح ان هو لسه طيب، ما تحولش زومبي زي بتاع البريد ده ولا ايا كان الحارس العماره ده. لا هو 100% بينقذني 100%. ايوه شفته والله شفته، في ناس كتير وراه، واحد ده منهم ساعة البريد، شايفينه؟ ساعة البريد والله. هم الاول بيتحولوا لاسماك بعد كده بيتحولوا لاشرار صح؟ عشان كده ساعة البريد انا اسف. اكيد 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 اكيد. طب ايه احنا بنجري منهم؟ اوكي هم زومبيز خالص، بس هم ليه مش بيمشوا على رجليهم؟ مش فاهم. لحظه هم كلهم رجليهم مقطوعه، وايه اللي هناك على الشمال ده؟ هم خافوا من ايه؟ هم خافوا وراحوا يمين ليه؟ طب والله العظيم كان في حد على الشمال هنا، والله العظيم كان في حد على الشمال هنا، ما اعرفش شفتوه ولا لا، وكلهم خافوا بعدوا عننا. مين اللي كان على الشمال ده؟ عامه احنا بنهرب خلاص، متاكد بس في حد بيقول له يا الهي. يا الهي ايه بقى؟ يا نهار ابيض، يا نهار ابيض، يا نهار ابيض، كل الناس اللي تحت دي هتموت خلاص. لا لحظه، دول ناس بشريين بيجروا وراهم ناس اسماك بيجي عليهم سنة. اللي بيحصل؟ اللي بيحصل؟ ايد مين دي؟ ايد مين دي؟ ايد مين دي؟ مين مسكني؟ ايه ده؟ ايه يا جدع؟ يا جدع انت مش بتنقذني؟ انت بتعمل ايه والله؟ ده الجنان ده، ده الجنان ده والله العظيم. بيقول تبا هو بياخدني لفين؟ يا اسطى يا اسطى ما كانتش العشره يا اسطى، انت راجع تنقذني وتعبت نفسك معايا وبتاع عشان تاكلني ولا ايه؟ مش فاهم. ايه ده؟ ده الراجل بنضاره. بيقول انا قلت اقدر اصلحها، بس انا محتاج ناس طبيعيين كتير منهم. يفكس ايه؟ صلح ايه؟ يعني الراجل بنضاره ده عنده طريقه تصليح للموضوع ولكن محتاج بشريين كتير ليه؟ ايه الاصوات دي؟ انا لابس بتاع العيني صح، معصوب العينين صح. ايه ده انت اتحولت خالص كده ليه؟ يا لهوي ابو نضاره. بيقول له احنا لقينا لك بديل، يعني هو كان عايز يستغله اصلا. ايه ده؟ في ايه؟ ايه ده؟ ده له برجله والله. طب وبعدين ده كان محوله زي حيوان اليف خلاص. هو في ايه؟ هي السلسله دي ايه؟ هي السلسله دي مربوطه في مين؟ نعم هو هيعمل فيها ايه؟ هو ايه ده؟ ايه ده بجد؟ ايه ده؟ الراجل اهو بنضاره والتاني ايه ده متحول لايه ده؟ ايه ده ايه ده؟ طب انت هتعمل فيها ايه؟ هتعمل فيها ايه والله؟ هو ماسك حقنه في ايده. بيقول لي انا محتاجك. محتاجكم كلكم. في ايه طيب؟ يا اسطى انا خايف منك ليه طيب؟ انت هتعمل ايه؟ بيقول ده عشاننا كلنا. هو ايه اللي عشاننا كلنا؟ ايه ده هو عمل ايه؟ هو عمل ايه؟ ايه نور الجنه ده؟ انا مت ولا ايه؟ في ايه؟ يا جماعه اللعبه دي غريبه قوي. لحظه هو هيديني هيا؟ لحظه واحده، لحظه واحده، يعني انا ما اعرفش السمك لحظه واحده، يعني الراجل اللي ابو نضاره ده كان عباره عن عالم وبيحاول ينقذ البشريه وكان عايز يستغل الواد الاولاني، والواد الاولاني انقذ الواد الثاني، وبعد كده حاول ياكل الواد الثاني، وبعدين الراجل ابو نضاره كان اصلا عامل سيطره على الواد الاولاني، وبعد كده راح سحب الواد الثاني وراح حطه هنا. النهايه؟ النهايه؟
نهاية مفتوحة وانا ما بحبش النهايات المفتوحة ومش فاهم ايه اللي حصل. والله العظيم قفل يا ابني الفيديو على هنا يا ابني. وايه ده كان فيديو النهارده بزعزوع؟ انا ما خدتش بالي من الزعزوعه دي والله. انا بسجل الانترو والاوترو بعد ما سجلت خلاص اللعبه. اما مع الزعزوعه دي اقول لكم خلاص الفيديو انتهى. اللي مش عامل لايك يعمل لايك، اللي مش عامل ديسلايك يعمل ديسلايك. لو الفيديو عجبك لايك، لو الفيديو مش عجبك ديسلايك. لو عملت ديسلايك محتاج اعرف ليه عشان بعد كده امنعك انت تعمل الديسلايك ده. يعني طور من نفسي شويه، ما اعرفش ممكن نوصل لحاجه حلوه. هو ده نهايه الفيديو، اشوفكم بكره ان شاء الله. و سلام استوي. تعبت واشتغلت، سهرت واجتهدت، ما يبانش في شغلي، عارف اني بتعب فيه بجد. دوما وعرى شغلي على قلبي زي العسل، انتوا تخلوا اي شخص ينسى ايه مفهوم الكسل. عشانكم انا مكمل، عشانكم انا مطول، لحد ما تاني درع يجي لعندي ويفرمل، يعرف مكانه فين وسط مليون بستاوي، بيسمعوا قصه نجاح انا فيها الراوي.